السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كاملين بخير وكلشي مزيان. دونك في هاد لا فيديو ديال نحاولوا نكملوا على الموديل ديال ميكانيك سوليد، وغنبداو ان شاء الله الشابتر الثاني اللي هو سينيماتيك دو سوليد. دونك الشابتر جوج سينيماتيك دو سوليد. دونك اول حاجه نديروها في السينيماتيك دو سوليد هو نعطيو واحد لا ديفينيسيون ديال ان سوليد ريجيد. امتى تنقولوا على واحد السوليد لانه ان سوليد ريجيد اولا ان ديفورمابل. دونك اولا سوليد ريجيد. نقولوا على واحد السوليد لانه سوليد ريجيد، نحاول نكتبها ان سوليد ريجيد ou indéformable. Est un ensemble des points. Il est solide, un ensemble des points dont les distances ما بين هاد لي بوين خاصها تبقى كونستانت. entre ces points reste constante. Constante au cours du temps. يعني واخا au cours du temps يعني واخا تيمر الزمن تكون لا ديستونس ما بين لي بوين تكون كونستانت. فوالا ناخدو ان سوليد باغ اكزومبل بحال هكا، نسميوه سوليد اس، وناخدو واحد الغوبير هنايا A0 G0 و K0. دونك في هاد لو سوليد ناخدو دو بوين، ناخدو بوين A و بوين B. دونك شنو قلنا على ان سوليد باش يكون انديفورمابل ولا ريجيد؟ خاص لا ديستونس ما بين هاد لي دو بوين تبقى كونستانت، يعني واخا يتغير هذا زعما بارابور هاد الغوبير ما كتغيرش لا ديستونس ما بين A و B. بحال هاد السيلو دابا الا خديت فيه دو بوين هنايا و بوين هنايا، واخا نغيرو واخا نديرلو ازاحه ولا دوران ولا اي حاجه، لا ديستونس ما بين هاد لو بوين و هاد لو بوين كتبقى كونستانت. دونك نكتبو هنايا سوا A et B appartient solide S. دونك شنو كنعرفو على شنو قلنا على A B؟ A B او كاري، يعني لا ديستونس الا كانت A B او كاري، الا كانت A B كونستانت يعني A B او كاري شنو نقدروا نقولوا عليها؟ نقدروا نقولوا عليها حتى هي كونستانت. فوالا نقدروا نقولوا عليها انها حتى هي كونستانت. غير هو واحد الملاحظه، لو فيكتور A B راه peut dépendre de temps par sa direction. انا نشرحها. يعني هاد لو فيكتور هذا الا كان عندنا مثلا لو فيكتور ا بي هو هذا، راه مع لو طون مع الوقت مع زعما الحركه ديالو والغوطاسيون ولا ترانسلاسيون ممكن هاد الفيكتور تغير لا ديريكسيون ديالو. يعني ممكن يولي هكا الا كانت روتاسيون ديال السوليد، هاد الفيكتور ممكن يغير الغوطاسيون ديال لا ديريكسيون ديالو عفوا. اما لا ديستونس ما بين ا و بي اللي هو الموديل ديال الفيكتور كيبقى كونستانت. فوالا علاش درت هاد الاوكاري. احنا غنحتاجوها دابا باش نخرجوا واحد الغولاسيون اللي نبقاو نخدموا بها بزاف. قلنا AB au carré
égale à constante. Donc il a dérivé par rapport au temps. Il a هنا واحد dérivé par rapport au temps. شنو تعطينا هادي؟ تعطينا المهم الديريفي ديال واحد الفاريابل او كاري. المهم نكتبوها، نعاودو نكتبوها. قال الديريفي ديال واحد الكونستانت بارابور لو طون. فوالا شنو كيعطينا هادشي كامل؟ هادي كيعطينا الى عقلتو لي ديريفي ديال واحد مثلا واحد الفونكسيون اف على بويسونس ان كتكون ان هي جوج، ديريفي ديال لا فونكسيون فوا هاد لا فونكسيون ان على بويسونس ان موان زيرو، دونك فوا ا بي جوج ناقص واحد هي جوج كتساوي اش؟ كتساوي صفر، حيت الديريفي ديال واحد الكونستونت كيعطينا زيرو. فوالا شنو نقدروا نقولوا على هادي؟ جوج راه عندنا ديفيرونت زيرو، يعني نقولوا بلي ان ا بي برودوي سكالير لو ديريفي ديال ا بي بارابور لو طون كتيكالا زيرو. دونك هادي نبقاو نخدمو بها بزاف، هادي مهمه. فوالا دابا هادشي اللي كاين في سوليد ريجيد. ندوزو ثانيا نديرو شون دو فيتيس دان سوليد. ثانيا شون دي فيتيس دان سوليد. فوالا باش نجبدو لو شون دي فيتيس دان سوليد نستعملو هاد لا غولاسيون اللي لقينا هنايا. دونك بور ان سوليد rigide bien sûr on a عندنا العلاقة هادي AB produit scalaire le dérivé ديال AB par rapport au temps égale à 0. donc هاد AB quel que soit A et B كنسميو السوليد S. donc نعاودو نكتبوها AB dérivé sur dt. نحاولو ندخلو هنا لو بوين او يعني بشال، يعني تعطينا ا او بلس او بي ايكال زيرو امبليك لا ايكيفالون ا بي برودوي سكالير. نحاولو نفرقو نجيبو هادي هنايا دي ديال او بي سور دي تي تكون عندنا زائد. دونك اولا غادي نضربو فيهم كاملين، دونك غتكون عندنا زائد الديريفي ديال ا او، ولكن انا بغيت نقلب هاد الفيكتور هذا، دونك غتكون موا الديريفي ديال او ا سور دي تي هادشي كامل كيساوي صفر. فوالا الا لاحظتوا معايا شنو هي لو ديريفي ديال او بي بارابور لو طون ولا لو ديريفي ديال او ا بارابور لو طون؟ هي لا فيتيس ديال لو بوين بي ولا فيتيس ديال لو بوين او بحال هنايا. هذا هو السونتر او. دونك dérivé ديال او ا بارابور لو طون ولا dérivé ديال او بي بارابور لو طون هي لا فيتيس ديال داك لو بوين. سي équivalent à b la vitesse le point B par rapport à R عند R0 نسميوه R0 مثلا par rapport à R0 moins V de A par rapport à R0 هادشي كامل كيساوي صفر. هاد العلاقة ما فكرتكمش فشي حاجة؟ يعني درناها في الشابتر الأول، هي لا غولاسيون ديال ليكيب بروجيكتيفيتي. يعني تنقولو على أن هذا دو le champ de vitesse d'un solide malou est un champ antisymétrique équipe projective à fond. Bien sûr antisymétrique c'est qu'il y a l'équivalence équipe projective. Dirons l'équivalence. Il a qu'un le champ équipe projective donc là équivalent un champ exponentiel antisymétrique.
فوالا اونتي سيميتريك عاوتاني عندها الخاصيات ديالها ولا عندها واحد الخاصيه. دونك alors il existe unique un vecteur نسميوه le vecteur نسميوه هذا الفيكتور هذا tel que h يعني الفيكتور اوميغا tel que la vitesse ديالو بوان B par rapport à R0. شنو كيساوي ديك لا ريلاسيون ديال لونتي سيميتريك كتساوي لا فيتيس ديال بوان A par rapport à R0 بلس اوميغا، يعني داك R اللي كنا قلبنا عليه في لو شون اونتي سيميتريك فاش درنا لا ديفينيسيون ديال الشون اونتي سيميتريك كان عندنا واحد الفيكتور R. دونك في هاد لوكا هو اوميغا بلس اوميغا يعني دو R خصنا نديرو واحد فوالا نديرو solide بارابور R0. هنايا يقدر يكون واحد الغوبير باش ندير solide يعني واحد الغوبير اسوسيي لداك solide، يعني واحد الغوبير لاصق في داك solide. برودوي فيكتوريال H برودوي فيكتوريال لو فيكتور AB برودوي فيكتوريال لو فيكتور AB. دونك هذه هي لا ريلاسيون ديال انتي سيميتريك. دونك شنو نقدروا نقولوا دابا على هاد لو شون دو فيتيس؟ on dit que le champ de vitesse d'un solide, on dit que le champ de vitesse d'un solide est un torseur. Voilà, singularité est un torseur. On l'appelle كنسميوه torseur cinématique. كنسميوه torseur cinématique. فوالا دابا كل torseur كيكونوا عنده دي زيليمون ديال الريدكسيون ديالو. 6 éléments. Ces éléments de réduction au point مثلا au point A sont les éléments de réduction ديالو في واحد لو بوين هما هادو. دونك les éléments de réduction تيكونوا جوج، تيكون واحد لو شون دي فيكتور وتيكون كذلك واحد الفيكتور يعني اسوسيي لداك لو شون. يعني في هاد لوكا يعني داك ار، يعني في هاد لوكا ار هاد اوميغا هادي هي لا ريزلتونت ولا لا فيتيس ديال لو بوين A par rapport à R0 اللي قلنا هنا في لو بوين A. دونك هادي بيان سور نحاول نكتبو son هذا son vecteur moment. هادي راه اوميغا ديال اش ديال السوليد اولا الغوبير لي او سوليد بارابور ا R0 باش تبان لكم. دونك اون لو نوت تنرمزو ليه بهاد الرمز هذا في لو بوين A كيساوي لا فيتيس ديال لو بوين A بارابور ا R0 او اوميغا ديال اس اولا ديال R0. الى اسوسينا لهاد اس هذا واحد الغوبير بحال هكا نسميوه R. فوالا دونك هنا ممكن اننا نعوض هاد اس بR، وهذه هي زعما الكتابه اللي تتكون دائما، يعني تيكون هنا غوبير اسوسيي لداك لو سوليد ديالنا. فوالا هادشي اللي كاين في الشون دي فيتيس.